ازيكم؟ اهلا بكم في فيديو جديد من قناه شتلة. النهارده هنشرح لكم ازاي هنزرع بذور المانجا بثلاث طرق مختلفه. احب انبه عليكم تركزوا كويس في تفاصيل الفيديو ده علشان على الاقل تنجح معاكم طريقه واحده من الثلاثه. يلا بينا نشوف ازاي زرعنا بذور المانجا. نيجي لغرفه العمليات بتاعتنا. اول طريقه هي هننبت الجنين في منديل، والطريقه دي انباتها شبه مؤكد. اخترت النوع ده من المانجا عشان بحبه. نخرج البذره من الثمره، اهي البذور، ولازم أن تكون البذرة منفوخة يعني فيها جنين ناضج. نفتح غلاف البذرة عند الجزء الرفيع ونبعد عن الجزء المنفوخ ناحية النقير لأن بيبقى موجود جواها الجنين. أهو الجنين. نحضر منديل مطبخ وبلاش منديل عادي عشان المنديل العادي بيعجن لما بيتبل. وبعدين نحط الجنين في منديل ونرش مية على المنديل ونرطب المنديل بعديها. ولازم نعمل العملية دي على طول بعد ما ناكل الثمرة لأن البذرة بتبقى فرصة إنباتها صفر بعد 6 أيام. نحط الجنين بعد ما لفيناه بمنديل في العلبة ونقفل كويس، ونحط ستيكي نوت باسم النبات عشان ما ننساش زرعنا ايه بعد أسبوعين. نحط العلبة في مكان ضلمة في درجة حرارة 30 تقريبا، ويا ريت نشيك كل 4 أيام على البذرة ونمنع الجذور إنها تتخنق أو تخترق المنديل زي ما هنشوف عملنا إيه بالجنين بعد 15 يوم. نيجي بعد الأسبوعين، أهو الجنين، وأنا منعت الجذر إنه يتخنق بالمنديل، ففرشت منديل تحت الجنين وفوقه وبلتهم بمية. وعملت الموضوع ده بعد أول أسبوع لما لقيت الجذر بدأ ينبت. دلوقتي هنزرع الجنين في القصيص، والتربة هي خليط من البيتموس والرمل بنسبة 1:1. المانجا بتحب التربة جيدة الصرف، عشان كده خلطنا البيتموس بالرمل. أنسب وقت لزراعة بذور المانجا شهر أغسطس وسبتمبر. نحفر مكان للجنين عشان الجذر ما يتكسرش، ونحط الجنين في التربة ونرشه كويس بالمية. ناخد القصيص بقى للمسة الأخيرة. هنحط كومبوست نباتي حيواني بنسبة 50 ل50 فوق التربة مش تحتها، ولا نخلط التربة بالكومبوست لأن الجذر وهو جديد بيبقى حساس جدا ناحية الكومبوست. وأهمية العملية دي إن احنا نزود دفء وسخونة التربة عشان نضمن النمو، وبعدين نسقي ونرطب الكومبوست. وهنميز القصيص ده برقم 1 بمعنى الطريقة الأولى للزراعة. هنغطي القصيص يومين عشان الجنين ما يتصدمش بأشعة الشمس. ونيجي بقى على الطريقة التانية، هنحضر الجنين من غير ما ننبته ونحطه في التربة على طول، ونكرر نفس اللي عملناه في الطريقة اللي فاتت. هنحط الكمبوست على سطح التربة عشان نزود دفء التربة، ونرطب التربة بعديها. وهنميز القصيص ده برقم 2 بمعنى الطريقة التانية للزراعة. هنغطي القصيص أسبوع عشان نمنع التربة إنها تجف بسرعة، وبعد الأسبوع هنعرض القصيص لأشعة شمس خفيفة. نيجي بقى للطريقة التالتة والأخيرة. نجيب البذرة نفسها ونخلي النقير اللي أنا بشاور عليه دلوقتي لفوق ونغرسها بالشكل ده، ونكرر باقي الخطوات بتاعة الطرق اللي فاتت. اهي ال3 قصاري،
وبالمناسبة ده صبار التين الشوكي، وانا زرعته وشرحته في فيديو قبل كده، هسيب لكم رابط الفيديو في الوصف. وده برضو نبات الطماطم، زرعته وشرحته في فيديو قبل كده، هسيب لكم الرابط برضو في الوصف. وزي ما انتوا شايفين الطماطم ظهرت، واستنوا هعمل فيديو جزء تالت للطماطم زي ما عملت جزء اول وتاني. وده نبات الياسمين اللي زرعته بالعقلة لو انتوا فاكرين. نرجع بقى لموضوع الحلقة، هما التلات أصاري، وبدأت أعرضهم لضوء الشمس بعد أسبوع، وحطيتهم في نموذج مصغر للصوبة عشان النبات يحتفظ بحرارته ورطوبته. نسقي الأصاري وبعدين نغطيها بالبلاستيك الشفاف، وبعد 2.5 شهر كانت دي النتيجة. الطريقة الأولى، الطريقة التانية، الطريقة التالتة. الطريقة الأولى نجحت وسبقت التانيين لأن الجنين كان منبت بالفعل، وأنا زرعت جنين واحد في القصيص لأني ضامن إنبات الطريقة دي. والطريقة التانية الجنين الغير نابت أهو نبت، لكن الطريقة الأولى سبقته في النمو، وأنا زرعت جنينين عشان أضمن إنبات واحدة منهم، والحمد لله الاتنين نبتوا. والطريقة التالتة البذرة الكاملة، الطريقة دي اتأخرت جدا في النمو وفرصتها بتبقى ضعيفة جدا، عشان كده حطيت 3 بذور في القصيص و2 بس اللي طلعوا من ال3. بس كده. لو وصلت للمرحلة دي في الفيديو ولو عجبك اعمل لايك واشتراك، لان تعبت جدا ان الفيديو يوصل لكم بالشكل ده، اخد مني وقت ومجهود كبير. واكتب في التعليقات عايزني ازرع ايه في الفيديو اللي جاي. وزي ما عودتكم في نهاية كل فيديو بحط ملخص لزراعة النبات اللي اتكلمت عنه، تقدر تاخده سكرين شوت في نهاية الفيديو. متنساش اللايك والاشتراك، ولو عايز تتابع نباتاتي اول باول رابط صفحتي على الانستجرام في الوصف. سلام، وما تخليش حاجة تزعلك.